مرحبا مرحبا، كيفك؟ تمام الحمد لله. انا اسمي علاء العباسي، بصور على ال social media. اقوى حدا. على راسي والله. فحابب صورك اذا ما في اي فيك مشكلة. بعد الميك اب اذا شيء. لا، مستعجلة. عندي عرس اليوم. طيب sorry اذا حاخرك. لا خلص ما بلاها. بقدر، ما بقدر اقول انا حلوة كيف ما كنت. طيب في يعني شو، صور ولا لا؟ بلا بلا. طب مش فاهمين والله عليكي. طب قربي وقفي من هون هالميلة. شعري بلا ميك اب عليه. لا والله حلوة بلا ميك اب، هيك احلى. يلا طلع لعندي. Okay، هاي اول صورة، هيدا اسرع فيديو بحياتي. Wow، ايه حلو. طيب بدي اعمل لك صور عفوية. غيرها؟ كل شيء ببلاش، كتر منه. قربي وقفي هون على النص. Okay، بدي منك تيجي لعندي وما تطلع على الكاميرا ابدا. واحد، لحظة لحظة. طيب يلا يلا، واحد اثنين ثلاثة. طيب وهيك بنكون خلصنا عشان انت مستعجلة. ما بدهم.